يحل ضيف علينا الحقيقة، ونتشرف بهذه الإطلالة الأولى مدربنا الوطني للمراحل السنية تحت 14 سنة أو تحت 12 سنة في النادي العربي، واحد الكويتيين القلائل، يمكن الكويت الوحيد اللي ماخذ دورة في سلتك الاسكتلندي، شهادة تدريب ومحاضرات من هناك. رحبوا معي بأخونا عبد العزيز الكوت. صبحكم الله بالخير يا اخوان، وسعداء وجودكم معنا وحياكم الله. كانوا المحاضرين والله اخر دوره كانت فتره اسبوعين تقريبا في نادي سلتك الاسكتلندي، هي عباره عن اول دوره يقيمها نادي كبير يعني على مستوى العالم كله. شلون عرفت انت عنها؟ كان في بروجرام صاير في نادي في اكاديميه ايفرتون في الكويت، موجود المدرب، وكذلك كان عندي واحد من المدربين كان وياي في امريكا، فهو مثل راسلني اكثر من مره وقال لي عنها دوره. انت دارس في امريكا كره قدم؟ اي نعم. تخصص كره قدم؟ اي نعم، في ولايه اوهايو. ونفس الشيء نصحني وايد فيها، نصحني وايد، كلمني عنها وكذي، واخذت الخطوه. منو حاضر؟ حضر فيها طبعا كل مدربين نادي سلتك، من الاول الى لينن اللي هو مدرب الفريق، لينن مدرب الفريق الاول. اي نعم، ومدربين 19 بيتر سمايكل و16 و15، كذلك التغذيه اللي عندهم، الدكاتره اللي عندهم، طيب هذا شيء يعني هذا شيء يمكن رساله نوجهها حق اخونا العزيز بس لا يزعل بعد محاضرنا الدولي ومدربنا القدير كابتن بدر عبد الجليل. شوف يعني في سلتك يحاضر فيها مدرب الفريق الاول، احنا ما شاء الله فرقنا الاوائل ترى كلهم عندهم مدربين على مستوى راقي، استعين فيه ما فيها مانع، حتى لو تعطيه بالمحاضره $1000. تدرب العربي ها؟ ايه اي مرحله؟ ادرب مواليد 2001 في النادي العربي. الموسم اللي طاف كنت مساعد مع كابتن مالك القلاف. يعني انت قاعد تشتغل صح وقاعد تتعب وتاخذ الشهاده وتتعب من برا، شنو الامكانيات الموجوده بالعربي الحين ولا اي نادي كويتي؟ اكو ملاعب عندكم؟ للاسف يعني والله يا ابو نواف ادرى فضل النادي العربي، عندنا نص ربع ملعب ورا، بس في مواهب عبد العزيز يعني الامانه مواهبنا تتفوق على يعني مواهب برا بمراحل. حلو. هذا ردا على يمكن الكابتن ناصر غانم، انا قلت هالنقطه، ابو عبد الله دائما يقول ما عندنا لاعبين، ما في مواهب بالكويت. لا في، بس انت عليك انك شنو بعد تصقل هالموهبه، انك تصعد هالموهبه. ناصر غانم في الكويت ترى فيها مواهب، بس انت تعال تصقل هذه الموهوبه هذه عشان تكون شنو ارضيه صلبه قدامه يلعب هدي، انما توديه في ملاعب كلش وتشتكي من الملاعب، تشتكي من هالارضيات. والنادي العربي عنده ملعبين ويلعبون عليه مباريات، ملعب ربع. العزيز اخونا صلاح المطيري، وللصدفه ايضا يمكن احد الاخوان داس نفس السؤال. في واسطات يعني دائما متهمين انت ومدربين مراحل السنيه لان ما حد طالعكم، مو منقوله المباريات، ف يقول يلا تلعبون ربعكم، وتدري بعد مدرب كويتي تقعد ديوانيه وهذا يصير حق عضو مجلس اداره وعيال عمه وعيال عمك، ويعني لا هو طبعا كل واحد يتكلم عن نفسه، في اكيد 100% ان في مدربين يعني واسطات وكذا يتكلم، لكن بالنهايه انا اتكلم عن نفسي كمدرب. بالنهايه الشيء يرجع لي انا، اذا بتدخل اليوم بحط ولد اختي ولا ولد اخوي ولا ولد عمي ولا ولد خالي، ما حد راح يتضرر غيري انا. اذا انا عندي لاعب افضل منه يعني راح يتضرر النادي نفسه، وانا اللي راح اتضرر. سمعتي بالنهايه النادي اذا ما شاف مني مركز، ما شاف مني شيء راح يقول لي اطلع برا. يعني فانا اتكلم عن نفسي، الحمد لله يشهدون اللي موجودين. طيب. عيال كوت اللي عندي كلهم مدرج وما يلعبون في النادي. طيب مبارك حق جمال مبارك ترياتها بنت بالبركه. سماها زيدان اميره. زيدان الله يخليك بالبركه يا ابو اميره. ننطر العشاء. ناخذ اخونا خالد. اذا في مواهب، انت قلت قبل شوي انه في مواهب، لما تكون عندك موهبه هل تهتم فيها وتترك الباقي، ولا الاهتمام يكون غير، ولا نفس الشيء موهبه ولا مو موهبه، اهتمامك كمدرب سواسيه مع كل اللاعبين؟ لا هو ما تترك الباقي طبعا، بكل تاكيد اللاعب الموهوب او اللاعب اللي تحس انه يطلع منه اشياء اكثر تركز عليه في اشياء تفرق عن اللاعبين الباقيين، فممكن تزيد مثلا جرعه تدريبيه حقه، تميزه نوعا ما مع ربعه، لانه هو اساسا لاعب موهوب، فلازم تعطيه الاهتمام اللي هو يستحقه. طيب. شنو انجازات هذا انك تهمل غيره؟ شنو انجازات؟ والله الحمد لله لعبنا يعني بطولتين، واحده الثالث واحده اخذناها. لا انا عزيز لو سمحت بس اتدخل، يعني المراحل السنيه ما هي قضيه ترى المدرب بانجازاته، شنو يطلع مخرجاته عمل هذا كلاعبين، هذا واحد مهم جدا. اثنين، اليوم قاعد نشوف بالمراحل السنيه كلها هواش، بالتالي لازم يكون اكو دور المدرب ودور الاداري تثقيف هذا اللاعب الصغير. اي لا تخلق انت في منافسات كبيره وتقول له لازم تفوز على بنواف النظره بطوله، النظره يبون بطوله الانديه. لا انت كثر ما تقدر قاعد تشوف لاعبين قاعد يطقون حكام يا ابو البطوله ولكن انت تكسب هذا اللاعب بثقافه هذا اللاعب باخلاقيات هذا اللاعب،
دور المدرب ودور الاداري ودور ايضا الحكم دور كبير على اساس انه ما يخرجون عن السلوك الرياضي. عبد العزيز، هل يعني هل هذه النظريه موجوده الى الان، نظريه الملعب والجمهور؟ في الفتره الاخيره حسينا ان هالنظريه خلاص اكل عليها الدار وشرب. يعني اقرب مثال اليوم ابويل خسر بالثلاثه، بنفيكا على ارضه خسر 1. يعني خلاص هالنظريه انه والله الارض والجمهور هي نوعا ما تفرق. صارت احس ان اللاعب نوعا ما الاوروبي، المدرب الاوروبي تخطى هذا الحاجز، ولكن ما زالوا يحذرون من هالشيء هذا. نوعا ما لو تلاحظ الفرق الكبيره لما تلعب، انا في ملعبك في اول الدقائق بالذات يكون مثل في جس نبض، في نوعا ما اعطي الفريق اللي داش مشحون مع جمهوره مع اعطيه ممكن 10 دقائق ربع ساعه، بعدها تقدر تشوف المباراه. فعشان كذي دائما اول 10 دقائق ربع ساعه حاول انك ما تسجل جول على اساس لا تاكل اكثر من هالجول هذا. فميلان باكر يعني راح يحاول كثر ما يقدر في اول 10 دقائق ربع ساعه اذا سجل جول، وهذا اللي يحتاجه ميلان انه يطلع باكبر عدد من الاجوال، لانه مثل ما انت عارف اللعبه الاولى على ملعبها، الثانيه في النو كامب، فتفرق مجرد في اول الدقائق. انا اشوفها بالنسبه لي او اذا دش جول راح تفرق زياده وزياده. طيب كذي عندهم طموح، عندهم حتى في معلومه يمكن ما تدرون فيها، ما شاء الله عليه شهر 10 ان شاء الله بيكمل الماستر سبورت ساينس في علم الرياضه في المانيا. فهالناس هذيلا قله نشوفهم بالكويت، وان شاء الله يا ابو سعيد يا ولد العم نشوفك محمد ابراهيم الثاني بالكويت نحوش على البطاقه بس حق العربي مو قصدي طبعا. وقواكم الله وبس هذا اللي حبيت اقوله. ان شاء الله. شكرا لك اخوي صالح. اخر يعني اتصال وبشكل سريع رد عبد الله، الله يعطيك العافيه ونتمنى لك التوفيق، وان شاء الله تروح المانيا وترجع ان شاء الله بالسلامه. شكرا لك يا ابو سعيد، شكرا لك، شرفتني وياك كباتن الكبار. نورتنا. احنا نفتخر يعني اذا واحد يبحث عن المعلومه في اي مكان، يعني مو يعني ينتظر الاتحاد الكويتي او ينتظر الدورات، تبحث عن الدورات وتبحث عن المعلومه، فاعتقد هذا شيء كبير بالنسبه لنا يعني. الله يوفقك.